مشاهدينا حتى نتحدث أكثر عن مؤتمر نبتكر عن بعد، يسعدنا أن نستضيف معنا في الاستوديو المهندس وليد يحيى الحامدي، مدرب برامج ابتكار في مؤسسة حمدان بن راشد للأداء التعليمي المتميز. أهلا وسهلا بحضرتك، يسعد صباحك معنا. حياك الله أختي، الله يسلمك. أهلا وسهلا فيك. طيب بداية يعني نحن تحدثنا بشكل مختصر جدا في المقدمة عن هذا المؤتمر الافتراضي نبتكر عن بعد، لكن حدثنا بشكل عام عن هذا المؤتمر وشو الشكل الجديد الذي سيتخذه إن شاء الله هذا العام. إن شاء الله. طبعا مؤتمر الابتكار الافتراضي اللي راح يكون تحت شعار نبتكر عن بعد هي فعالية افتراضية تنظمها مؤسسة حمدان بن راشد آل مكتوم للأداء التعليمي المتميز، متمثلة في مختبر فاب لاب بالإمارات. طبعا نهدف من استضافة هذا المؤتمر اللي مثل ما نقول نشر ثقافة الابتكار والتصنيع الرقمي، بالإضافة إلى استقطاب المصنعين والمبتكرين لدعم مشاريعهم. طبعا الفعالية راح تحتوي على عدة ورش ومحاضرات في مواضيع مختلفة، راح تكون من خلال منصات التعلم عن بعد، وذلك لنشر ثقافة الابتكار في المجتمع الإماراتي بالإضافة إلى المجتمع العالمي أجمع. جميل، أهداف جميلة أكيد من المؤتمر. شكرا.